السلام عليكم، حيا الله الجميع. عندنا مشروع بسيط. طبعا عندي جهاز، نقدر نقول جهاز، هو كود، يمكن كوفي لكن نقدر نقول جهاز. احتاج انه يشتغل في فترة معينة، يكون جاهز والكوفي مالي جاهز. تمام. المهم جبت لي قطعة هذه طبعا وايرلس، تشبكها في الوايرلس. سونوف، شركة معروفة، نجي منها تجاري بس يعني. المهم تاخذ كهرب من هنا، نيوترال لايف من هنا، سلكين كهرب، وتطلع اسلاك كهرب من هنا. تقدر تبرمجها بالوايرلس عن طريق برنامج بالجوال انها تشتغل الفترة هذه الى هذه، تشغلها وتطفيها عن طريق الزر هذا، يعني فيها ميزات حلوة. طيب نجي، بما ان الجهاز عندي يسحب كهرب كثير فاحتاج لي، هذه ما تتحمل كهرب عالي او امبير عالي، جهد عالي. تمام. كونتاكتر طبعا فيه مغناطيس هنا، وياخذ سلكين من هنا، واحد اثنين، يشغل المغناطيس يحرك الجزء هذا. مسمار عشان نبين كيف يتحرك كذا كذا تقريبا. المهم لا تحرك المغناطيس، وصل بين السلكين هذه اللي هو هنا وبين السلكين هذه. طبعا راسمين عليه رسمة المخطط حقه A1 و A2 اللي هو المغناطيس، 1 و2 3 و4 اللي هو الأسلاك الداخلة من هنا ومن هنا. طيب هذا الشيء الثاني. الشيء الثالث، طبعا أنا ما أبغى أقطع سلك ماكينة القهوة، جبت لي فيش. طبعا الفنار ما يحتاج، ما شاء الله جودة عالية. جبت لي فيش حطه على جنب هنا. تمام. جبت لي سلك، لان بما عندي فيش ولا ابغى اوصله مباشرة على الكهرب، جبت لي سلك، وجبت لي فيش ثلاثي والفنار بعد. تمام. الحين ابغى لي علبة لذولي، جبت لي علبة حقت علبة الكاميرات يسمونها، زي كذا. ما عجبتني الحجم الكبير مرة، يعني لو حط هذا الفيش فيها ومخارجها هذه قبل انها يعني تطيح بالراحة وتضغطها، مي بحلوة انها تكون علبة على الطاولة. الصراحة انا ابغاها تكون على الطاولة. تمام. الحين يجي وقت تصميم ثلاثي الابعاد. طبعا خطوة ضرورية قبل التصميم، كيف بيكون الترتيب. فكر كذا، لا بأس، حلو، بس ان الفيش ما عجبني كذا شكله. هذه تجي هنا، هذه نفس هذه تقريبا كذا، مي بحلوة، قريبة من بعض. بعدها يعني كذا والله لا بأس الصراحة. هذا نفس عرضه تقريبا، الفيش نفس عرض الكونتاكتر. كذا بعد لا بأس، بس انه زاد الطول، لان ميلان فيش، الفيش صاحبه ميله عشان سلك الكهرب. سلك الكهرب ما يدقر، حافة السلك ما تدقر تحت الطاولة، لازم اميله شوي عشان تركيبه وفكه يصير سهل، والسويتش ذا يكون موجود حتى يكون قريب الوصول له. كذا طال ذا زيادة، وإذا ما ابغى ينكب عليه ماء او يجي شيء ولاش، انا افضل انه كذا. صحيح فيها الكترونيات جوا. خليني افكه طبعا بدون مسامير. تمام. هذه الالكترونيات دي انا افكر اني اخليها ابردها. كيف ابردها؟ اسوي لها فتحات هنا، في هذه هنا وهنا. فاذا سويت فتحات كذا ما راح تصير عامل تغيير الهواء وتجديد الحرارة بدون مراوح. كذا لازم كذا عشان الهواء يمشي، البارد يجي من هنا، الحار يطلع من فوق. تمام.
عوامل فيزيائية. لازم اسوي له فتحات هنا وفتحات هنا. فالاغلب اني بسويه كذا وهذا كذا وهذا كذا. انا اشوف ذا افضل ترتيب الصراحة. ونقول بسم الله. نبدأ تصميم. طبعا اول شيء سكتش. خذيت فيه قياسات الكونتاكتر، المسافة اللي يمسك فيها هنا والمسافة اللي هنا اللي فيها المغناطيس. ومعليش إذا صوت الطابعة مزعج، إن شاء الله إذا خلصت أكمل تصوير. الحين خليني أصور بس الجزء هذا وبعدين بشوف الفيديو هل فيه صوت ولا لا. طيب نحط أول شيء اللي هو القاعدة هذه، وبعدين بنيت عليها مكان تثبيت الكونتاكتر كذا. تمام، صار عندنا الأساس. الحين ننتقل للفيش اللي هنا، أو بيكون مايل إن شاء الله زي كذا. وهذا الفيش ما شاء الله زاوية مايل بزاوية 30 درجة فقط زي ما قلت قبل. طيب اللي بعده مكان الوايرلس سويتش. انا قلت بخليه جنب عشان الماء، عشان الوصول للزر يكون سهل. وهذا مكان الواي فاي زي ما قلت، بسوي له فتحات عشان التهوية. مكان السلك له غطا. كنت بخليه يركب من الامام بس اني قلت يا رجال خلي الغطا يركب من الخلف، حيث انه يمديني اضغط الغطا الى اخر شيء انه يقفل على السويتش، يمسك السويتش صح. طيب خليت الجزء ذا ينفك هذا الحالة. ليش؟ لاني ما ابغى سبورت يبني من هنا الى هنا. تمام. وثانيا عشان اجي اركب الكونتاكتر له يمديني اركب بالراحة. الجزء ذا مثلا مثبته بصمغ، كنت بخليه يركب من الخارج، لكن قلت لا خليه يركب من الداخل افضل. شوي صمغ ان شاء الله يثبت معه بطايح. تمام. وهذا الجزء الثاني فاضي ما في شيء. وهذا الخلف، وحطيت فتحة السلك هنا، واللي تمسك السلك قاعدة. او معليش طلعت برا التصوير. قاعدة اللي تمسك السلك، وهذه اللي تثبت السلك. تمام. تحتاج لها هيت انسرت طبعا بيثبتون من هنا من عند الغطاء ده. وين الغطاء؟ هذا هو كذا. يبدأ اثبت الهيت انسرت واربط المسامير حقت السلك، وبعدين عاد اركب حقت الواي فاي اللي هنا. اوكي. الغطاء اخر شيء، الغطاء اللي فوق فكرت احط له مسامير هنا وهنا، بس انه ما ادري وش خلاني كنسل، عشان ذا مكانه ضيق. وهنا شوفوا هنا الزاوية ضيقة شوي. في الاخير حطيت له مسامير من فوق، وهذا هو التحليل. هنا التحليل، خلينا نعكس الاتجاه. اوكي. الجزء اللي قدام يثبت عن طريق هذه. طبعا اهم شيء في التصميم وقت الطباعة لازم تكون التولرنس زي كذا. انا حاط 0.2 ان شاء الله يضبط، لان في سبورت بيجي هنا فيمكن يعدم الدنيا. سبورت بين هذه وهذه. الغطاء بيطلع على ظهره هنا بيكون، وهنا عاد سويت حافة هذه عشان ما يدقر في هنا في الحافة ذي. اذا جيت اركب الغطاء هنا بالضبط مع الجزء الزايد ذا، وبعدها مسمارين من فوق. اوكي. والتحليل الثاني مو هنا، بس خلينا نعكس التحليل نوريكم شكله. ايه باقي حقت الكيبل هذه. واضح. ذاك مسامير المفتاح اللي قدام، والامور زينه ان شاء الله. السمك تجدار 2 ملي ونص.
كويسة 2 ملي ونص. 2 ملي قليلة، 3 ملي كثيرة، 2 ملي ونص ممتازة جدا. أخذ التصميم مني تقريبا حول 3 ساعات شي زي كذا، لاني اخذ قياسات، ارفع قياسات اللي هنا، وارفع قياسات السويتش، وارفع قياسات الواي فاي، السلك، المسامير، الاشياء الثانيه، التولرنس، المسافه ذا والاشياء الثانيه. يعني حاطها هنا، لاحظوا هنا في مسافه صغيره عشان اذا تركب العلبه ذي في المكان هذا لازم المسافه هذه، اذا ما حطيتها ما هي براكبه. هنا بعد حتى اشوف هنا مسافه صغيره. احصائيات بسيطه. عدل سكتشات 21. طبعا السكتش اللي هو اللي انا اسوي منه المجسم الاساسي، يعني هذا حق الكونتاكتر، هذا حق الفيش، الجنب اللي في مكان الواي فاي، الفتحات التبريد. طيب انا اولعهم كلهم مره واحده فيكم. هذا سكتشات 21 سكتش، تمام، اللي هو زي نقدر نقول وش اسمه، الملفات، مو ملفات معلش، رسم الهندسي، مو بالبيت اللي كان فيه الاوراق الاوراق القديمه ذيك اللي الزرقاء الملفوفه تجي حجمه كبير، مخطط البيت نفسه. طيب وعدد البادي اللي هو القطع زي هذه مثلا، يعني لو نخفيهم كلهم، نحط شو اول، وبعدين افضل نحددهم كلهم، ولا هذا بسمونه بادي، تمام، قطعة واحدة. هذه عددهم 48 اللي هو زي المجسم، تمام. بس هذه احصائيات، طبعا فيها اللي هو تقص المجسم، بس هذه ما منها فايدة. نفس هذه نقدر احطها، عددها 3 بس ما فرقت معي. وهذه اي باقي شيء صح. عدد التعديلات 70 تعديل. طبعا كيف اجيب احصائيات؟ من هنا من اليسار، هذه عددها 70 تعديل. تعديل مثلا اني اسحب هذا او اثني الحافة هذه او شيء زي كذا، والسكتشات هذه، وهذه البادي، والجوال ما ركز، بس يلا عوافي. في السلايسر لازم شوي من التعديلات. طبعا نتكلم عن التعديلات من ناحية السبورت. هذا لقيت اقل وقت وافضلهم ان شاء الله. هنا طبعا ريموف سمول اوفر هانج، انيبل سبورت، اوتو هايبرد، واللي حطيت بريم عشان الفيلمنت ما ينفك مع الحواف. لكن الحمد لله طلع بأقل كمية سبورت. هذه ما ودي، كان أقدر ألغي هذه كاملة هنا، لأنه هذا بيبني أول شيء كم خط هنا، بيبني كم خط وبعدين عادي يكمل، بس قلت يا رجال بصراحة له. وهنا موجود السبورت حق الواي فاي، وهنا بعد أقدر ألغي السبورت هذا بعد ما منه فايدة، وهذا له فايدة، هذا ضروري أقدر في التصميم ألغيه. لكم هنا شوف بالميلان هذا البسيط هنا، بس هذا اللي يحتاج سبورت، اللي هو بداية المسمار أو مكان تثبيت المسمار هنا. بعد في التصميم أقدر ألغيه، بس إنه بصراحة تصميم السبورت كان بياخذ والله 46 دقيقة واجد لكن بصراحة. طيب السطح الثاني ما في أشياء كثيرة، هذا فيه شوي سبورت هنا زي ما توقعت هنا، وهذا فيه بعد سبورت. لو خليت الغطاء ذا، لو العلبة دي تركب من برا بيصير بدون سبورت. بس تمام. المجموع كم؟ اوف 7 ساعات 8 ساعات 211 جرام، 17 جرام سبورت، المجموع 228 تقريبا او 229. ترى هذا شكل العلبة بعد التصميم والطباعة، ما شاء الله تبارك الرحمن. جت مختصرة صغيرة مقارنة بالعلبة اللي شريتها. والله الارتفاع يمكن نفسه، أقول الارتفاع كيف.
ايش اعلى شوي كذا السنه نص المساحه تقريبا واجمل. بس طبعا طبعتها باللون الابيض عشان الطاوله عندي بيضة. المهم خلينا نعلبها على جنب. خلينا نجي هنا زي ما قلت قبل، ميلت الفيش عشان السلك. اذا ركبت فيش شو اسمه او سلك يمكن تلقى هوا له يجي كذا، ما ابغاه يجي ويجي يدقر في الطاوله تصير العلبه مرتفعه شوي. خليته مايل بزاويه 30 درجه فقط. كنت بحل خليه 45 بس 45 واجد 30. وهذا الكونتاكتر هنا ما شاء الله. طبعا شوي اشترطون وجهين يا خلاص يثبت مكانه ما عاد يتحرك. المشكلة على توصيل الاسلاك بتجي متعب. وهذه العلبة الخارجية اللي تكلمت عنها، تكون في هذه ما شاء الله. بس كانها داخلة شوي لأنها طالعة من هنا، المفروض ما تجي بارزة جدا. طيب وهذه هنا غطاء. طبعا كذا ما شاء الله. والسلك ما يحتاج، السلك هنا يجي مكانه وهذه اللي تمسك السلك. بس ما شاء الله لا بأس. هذا ما ودي انه بارد جدا، يمكن امشي شوي جوا او اني اخليه كذا عادي ما فرقت. اوكي وبعدين الفيش وباقي الغطاء. طبعا زي ما تكلمت قبل في حافة زايدة تركب كذا، وبعدين المسمارين بس عاد والله هنا نشب قوي يبون نوسع شوي بس يلا بسرعة نشب. يلا عوافي ما شاء الله. كيف الشكل؟ طاحت هي ما بعد صمغته. ان شاء الله وقت توصيل الاسلاك نثبت كل شيء مكانه. وجبت العدة. التيرمينالز اللي هي تمسك الاسلاك مع بعض، تمسك شعيرات الاسلاك مع بعض. الشعيرات اهم شيء عشان ما تصير منتشرة، ولا شدت على المسمار شد على بعضها وبعضها لا وتحتر وتسبب مشكلة. ضرورية دي. طبعا نوعين، شوي سكريب الحمد لله. تجرح الاسلاك اللي تكبس الاسلاك، اللي تكبس الاسلاك ثانية بشكلين. طبعا انا افضل هذه بس انا بجرب لي بعد. اللي تجرح الاسلاك وشوي يشطرطون. ويلا نقول بسم الله توكلنا على الله ونبدا التجميع. الطاولة مين مكفية. وش باقي؟ السلك وباقي العدد وباقي شيء واجد. هذه طبعا جبت لي سلك صغير بعد عشان 1.5 ملي عشان بس اللي يشغل الواي فاي يشغل الكونتاكتر فقط. هذا 2.5 ملي، لا 4 ملي معلش. كنت باخذ 2.5 بس انه كان صغير خذيت 4 ملي. 2 ضرب 4 مليمتر مربع. اوكي يلا. وش باقي العدة نحطها هنا بعد. يلا نبدا نجمع. طبعا ما شاء الله خلصت اغلبه توصيل الاسلاك انكبس وكذا، بس باقي اربط السلك هذا هنا وبعدين بقى اصمغه باذن الله. بس الحين انا جيت عشان اسوي الدرس الخفيف هذا لتوصيل السلك حق الفيشه الثلاثي. تمام
هذا الفيش الثلاثي شركة الفنار، حاطين لك ورقة هنا بالتعليمات، يقولون الأخضر والأصفر أو الأخضر اللي هو الأرضي طوله 40 ملي من زائد 6 هنا، بس أدري عاد هل هو 40 زائد 6 ولا 40 46 أو 40، وهذا 24 ملي وهنا 6 ملي، وهذا 18 ملي هنا 6 ملي، اللي هو اللايف اللي فيه كهرب، والنيوترال لأن أو السلك الخط البارد يسمونه خط بارد، وهنا عاد مثبت الكيبل. طيب الحين دام ما عندنا هذا السلك، ما عندي فيه أرضي، أنا بوصل الاثنين هذه بس. تمام، اللي هو نحسب الحين 30 ملي. وين الأداة؟ أنا بحسب هذه، تقدر تستخدم متر مسطرة اللي هو، بس أنا أحط هنا 30 ملي مثلا. ملي طفيتها، المفروض أقفلها، قفلتها تمام. تقريبا والازرق داخل. شوف خليني اقص، خليني اجدد السلك. وين قطعه؟ الطاوله محيوسه، قلبتها فوق تحت. طيب 30 ملي، حط خط هنا بس عشان نعلم. طيب اجرح هذا المشرط خفيف، انا عشان ما اجرح الاسلاك الداخليه، انا اجرح كذا خفيف بعدين اضغط، ثم اجرح لين يبين السلك. اول ما يبين السلك اوقف. بين السلك الاول، السلك الثاني بين تمام، خلاص اوكي. الحين نجي الجهة الثانية العكس. انا اهم شي عندي ما اجرح السلك ولا اجرح يدي. تقريبا خلاص، خلاص تمام. نجي السلك دخل من سبة اني ميلته راح جوا. طيب عسى الجوال يركز زين. هذا 30 ملي تمام، 6 ملي ونعري السلك اللي هو تقريبا قد كذا. استخدم الأداة هذه، لا بأس. اوكي، الثاني الطرف الثاني كم قال لي هنا؟ طبعا فيه المفروض اني اعرف النيوترال واللايف، لكن السلكين عندي انا الكهرب القديم كلهم 200، كلهم فيهم كهرب، كلهم لايف. الثاني 18 زائد 6 اللي هو 24. 24 يقطع من هنا وبعدين يعرض 6 ملي. طيب يقطع من هنا وبعدين 6 ملي، تشيل العازلي على السلك. اوكي طيب الحين اجي لعلبة ذي. طبعا لازم اخذ مقاس السلك بالضبط. اتوقع والله اعلم ان هذا، ونتاكد. لا هذا صغير مرة، والله انا مثله، والله انا صغير مرة السلك. هسه تجي ولا اخذ الثانية؟ في الثانية اللي عليها حماية تجي حلوة بعد، بس لا انا ابغى هذه. ايه ممتاز. حطها على جميع الشعرات السلك بعدين نكبس. ما شاء الله مسكت. ممتاز. الثاني بس نفك. طيب نقطع تقريبا 6 ملي نفس اللي كان اول، لان هذه طويلة السليف هذه النحاس. اوكي الحين نجي على الفيش السكرو.
يزرق السكرو. جرب ما شاء الله قوي. طيب عندي هنا هذا ما احتاجه حاليا لان ما عندي سلك، ولا هو ضروري الارضي هذا، حتى حاطينه اطول من الاثنين الكهرب عشان يفرغ الشحنات اللي موجودة في الجهاز قبل ما يوصل الكهرب. صقعت الجوال. طيب نفتح المسمار ذا شوي، وده اهم شي لا يطيح المسمار، اذا طاح صعبة ترجيعه ولا يضيع ولا شيء. وهذا بعد باقي ذي بعد حقت السلك، نسيت هذه بعد ضرورية. إذا السلك عندي كبير بعض الأحيان أقلبها، بس خلنا نشوف تجي ولا ما تجي. المسمار ماسك في البلاستيك، خلى ذي ما ترجع. وين المسمار طاح؟ هذا قريب. طيب خلي البلاستيك على جنب. اول شيء نحط الاسلاك. السلك هذا هنا، ما ركب ولا ركب زين؟ لا اي ركب زين الحين. تمام وضحت. رحت انا بعيد شوي بسبة المهم ركب زين. الثاني طبعا احاول اخلي السلك على اتجاهه كذا، الازرق رايح سيده، البني بلف الحين وارجعه هنا، بس ان عاد اصابعي كبار لان عندي زرد يسريله. انا اشوف ذي تنفع. يمحق، ما وسعت المسمار زيادة. اي ممتاز. طيب نربط عليه، نربط الثاني، الامور زينة ان شاء الله. اهم شيء انه ما شاء الله ماسك من طالع من هنا، وواضح انه ماسك زين. طبعا اكبر الاخطاء انك تربط السلك بدون ما تحط اللي تجمع الشعيرات هذه مع بعض. مرة سويتها وشبكت دفاية تسحب كهرباء عالي واحترقت، واحرق الفيش. معليش موجود الفيديو في القناة. احرق الفيش، بس الحمد لله فيش اللي في الجدار حاط ذولي وما جاه شيء، بس الفيش ذا انصهر ولصق في الفيش اللي في الجدار. اوكي كذا مزبوط. خلاص الحين نحط اللاستيكة. شكل السلك كبير لذلك بقلبها. وطاح الارضي. اوكي لا بأس كذا. لا تشد زيادة عشان ما تنكسر او يجيها شيء. ابي ادور السلك شوي قدرت انا كويس. نربط هذا واحد، هذا الثاني، خلصنا. هذا رجع مكانه. هذا ما شاء الله ما شاء الله الامور زينه وما شاء الله. نتاكد شده اخيره. مزبوط. لا تشد بقوه بعد عشان ما تقطع المسمار او تخربه. مزبوط. العلبه والغطا قصدي. ركب المسمارين وكذا خلصنا ما شاء الله. كذا ما شاء الله مزبوط. طبعا هذه مكتوب عليها احتفظ بها كمرجع. حافظ على هذه. الجوال ما ركز الا على الطاولة، اللي ركز عليها نشوف.
حافظ على هذه البطاقة كمرجع. يتحمل هنا 16 امبير الفيوز، يستبدل فقط بفيوز 13 امبير معليش، 13 امبير الفيوز. علامة الجودة وما شاء الله، طبعا ماني مرجعها هنا. ممتاز. وكذا ما شاء الله تبارك الرحمن خلصت توصيل الأسلاك. طبعا الواي فاي ثبته بالصمغ، أموره زينة، سويت له فتحات فوق وفي الخلف. السويتش ثقيل شوي بس أموره زينة. وهذا الغطاء يتقفل بس ما أبغى أقفله الحين لأن ربطه مسامير إن شاء الله. العلبة حجمها وشكلها رهيب. الزر كنت بخليه بارز بس قلت لا خلنا أخفيه شوي وأغطسه في الصندوق في العلبة. وكذا ما شاء الله تبارك الرحمن سوينا الاقتران مع الوايرلس. الحين طافي، حتى لو شغل وطفي من هنا طافي بس الزر قوي. طيب اضغط الزر هذا يشغل، اضغط اشتغل. لا والجوال بعد قال انه اشتغل بعد درى طفى. نحدد الصورة كاملة. تمام. هنا بعد نفس القصة بالوايرلس طفى. شوف ايش فيه، ركز استجابته. اشتغل. طيب يعني هي تشغيل هنا وفي تشغيل هنا، وفيه جدولة مؤقت وفيه جدولة زمنية وفيه مؤقت التكرار. لا ما شاء الله.